أهلا وسهلا. اليوم بدنا نجرب نعمل شغلة بأدوبي فوتوشوب. أنا عم بستعمل أدوبي فوتوشوب CC. بدي أخلق ملف. طبعا زي ما قلنا هذا صوت الغاز عنا بالأردن. بدنا نعمل شغلة معظمكم ما بيعرفها إنه بالفوتوشوب ممكن تنعمل، ألا وهي الموشن أو الحركة. نخلق دائرة. أنا حابب أعمل لون بينك. هاي الدائرة نقدر نعملها طابة كرة إذا بتحبوا. خلينا نشوف لها نوع معين. نار أبيض. أوكي، هيك عملنا كرة. هلا هاي الكرة بدنا نخليها تقفز في المشهد اللي احنا عملناه. شفتوا ويندو، بنروح على تايم لاين. تايم لاين هو اللي بيختص بالفيديو ريندرينج. ما بدنا هذا المشهد، بدي أنا التايم لاين الطبيعي. في نوعين من التايم لاين، في فيديو تايم لاين وفي تايم لاين اللي هو البسيط الفريم أنيميشن. زي ما انتم شايفين هاي الكرة. نعمل كوبي لنفس الفريم اللي قبله. بالفريم اللي عملنا له كوبي نرفع شوي الكرة وبنكبس هاي اللي هي توينز انيميشن فريم. هون بيقول لك ايش بدك تعمل كوبي. بتعمل كوبي ل previous frame frames to add 5. إذا انتم شايفين عامل لي من هذا الفريم تايم لاين عمل حركة للكرة. المشكلة عندي الديفولت هو 5 seconds. هاي بنظبطها هلا. هلا إذا عملنا مثلا forever خليه يكرر هذا forever. تشوف كيف الطابة عم تطلع لفوق. نيجي لهذا الفريم نرجع نعمل له كوبي وننزل الطابة لتحت ونرجع نقول له previous frames frame to add 5 all layers selected layers. شو صار معنا؟ صار معنا طابة بتطلع وبتنزل بتطلع وبتنزل. هلا هو شوي بطيء الحركة، لكن مع التحويل بنخليها أسرع. نيجي عند آخر فريم نعمل منه دوبليكيت. لا نشتغل على هذا فريم، نشتغل على اللي بعده ونرجع نرفعه لهون وتوينز. صار عندي طابة عم بتنط. هذا بنقدر نعمله اكسبورت رندر فيديو
initializing video export. بدنا اياه high quality، ما في داعي. medium quality it's fair enough. document size document frame rate 30 fps. field order progressive upper first aspect 3D quality all frames Adobe media encoder. طبعا هو بيشتغلها وبيطلعها فيديو. شكرا للمتابعة، ولا تنسوا تعملوا سبسكريبشن ولايك وشير للفيديو. شكرا.